بنحطها وقلنا ان احنا بنقول فيرتيكال اس او تاني. النهارده لو اتكلمنا بقى على حاجه ثانيه، الريشه لو مقطومه زي كده مثلا، يعني قطمنا الريشه بتاعها مقطومه اهي. طبعا شايفين المنظر ده، مش لازم نمسك الريش او السلم بتاعه، احنا بنعمل له معالجه بالبخار زي اللي احنا هنشوفها دلوقتي. ودي كان فيها عصفور زي كده مثلا، بنحطها على البخار وتبدا الريش زي ما انت شايفين بتتعامل معانا بالشكل ده. شوف الريشه رجعت في الوضع الطبيعي من غير ما نكسرها ومن غير ما نزعها. الريشه رجعت طبيعي تاني، ولو عملناها اكتر من مره في البناء وفي البيت نقدر ان احنا نرجع الريشه طبيعتها تاني، ومش محتاجين ان احنا نرجعها من مكانها. والان